مرحبا بكم أصدقائي، في حلقة جديدة مع قناة طيور حسام. الآن جئت في هذه الحلقة لأقول لكم ماذا أعطي لطيور الكناري من تغذية. أعطيهم كما تنظرون إنه الزوان باللغة المغربية والميلونج، ومرة في أسبوع أقدم لهم البيض. ملاحظة: أعطوهم البيض بقشوره لأن القشور مفيدة جدا. إلى اللقاء في حلقة جديدة.